السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خاوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. كما عودناكم خاوتنا، أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. رانا عاودنا جبنا لكم صالون bombé خاوتنا، يعني بلي بزاف شباب كما راكم تشوفوا فيه، يحتوي على 6 مقاعد فقط خاوتنا. وكما يقول لك يعني رانا هنا متواجدين معكم وربي يحفظكم لينا. تنزهوا معنا في الصالون bombé خاوتنا، دوك نوصفوه لكم. Banquette 3 places، fauteuil تاع 1 place خاوتنا، banquette تاع 2 places. نبداوكم بال fauteuil تاع 1 place خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، يعني بزاف شباب، la forme تاعو بزاف شابه خاوتنا. كيما يقول لك les pieds في ال hêtre، قاعدة تاعو D 30 خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله confortable. ال accoudoirs تاعو بزاف شباب خاوتنا، خدمنا له ال motif هذا هنا خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه، خدمنا تحت arrondi خاوتنا، قاعدة تاعو démontable خاوتنا، خدة تاعو بزاف شابة كاسيناها له خاوتنا. واش خدمنا في ال motif هنا في ال côté خاوتنا، واش خدمنا في ال accoudoir، خدمنا في la face ديالو. نزيدو نتبعوه لهنا في القاعدة خاوتنا، يعني حاجة ما شاء الله خاوتنا. دوكا نروحو لل banquette تاع 3 places خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، تمتعوا فيها، دوك نوصفوها لكم. كيف كيف ال motif هذا اللي خدمناه لكم هنا خاوتنا، خدمناه هنا الفوقه. القاعدة toujours D 30 ماشي fixée، démontable خاوتنا. ال côté تاعو لهنا خاوتنا تاع ال accoudoir خدمناه capitonné، accoudoir بزاف شباب، la carcasse تاعو bois rouge toujours. banquette تاع 2 places خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها، تنزلوا فيها. كيف كيف ال motif اللي درناه هنا درناه هنا خاوتنا، يعني صالون واحد ماهوش مختلف. القاعدة D 30، ال accoudoir تاعو صحيح، خدمنا له ال motif هذا هنايا، ال motif هنا خاوتنا. كنتو مع صالون bombé خاوتنا اللي السعر تاعو دلوقتي 13 مليون و500 خاوتنا. وكيما راكم يعني كيما يقول لك les j'aime les commentaires les abonnés bien sûr خاوتي، ما تنساوش les gammes راكم تلقاوهم في اخر les vidéos خاوتنا. والسعر تاعو نعاود نكرره لكم 13 مليون و500 فقط خاوتنا. ومرحبا بكم، واللي راه عاجبو صالون هذا خاوتنا يتصل بنا، ورانا هنا متواجدين معكم. اثاث ثقة 24 ساعة 24 ساعة، يوم سعيد.